السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم معنا عاوتاني في SM Electro. يعني جبت لكم ثلاث logiciel ات اللي هما معروفين، اللي هما ديال ها هما Rufus، Windows، WinToUSB، Yumi. هادو logiciel ات معروفين بالنسبة للناس اللي تيبغيو يديرو ال Windows في ال clé USB، كيبغيو يفورماطيو بيه، كيبغيو يانستاليو في شي حاجة virtuelle. هادو هما logiciel ات اللي معروفين. هذا راه ساهل في الخدمة ديالو، عا كتكليكي ليه كيتيكزيكيتا، كتعزل، كدير ال périphérique اللي مدخل USB ولا اي حاجة، كتعزل شناهي، واش image ولا هادي، وكتعطي la source ديالها فين كاينه، صافي، وكدوز كدير démarrer. بالنسبة لهذا ها هو Windows، تا هو exécuter، oui، هذا كيتانستالا تا هو. اجي نشوفوه. بسم الله، configurer. بطبيعة الحال هذا تا هو اللي معروف، تا هو هذا اصلا تيبوتي ب le pingouin. هذا هو الشيء، كيشوف اش من USB عندك، كيعطيك اش من système اللي تخدم بيه. مثلا دابا انا هذا هادي ما خصكش دير الشوي، اصلا الا كانت USB كتديكتا automatiquement. هنا كتقول لهم ال système اللي عندي اللي باغي انستالي، واش Ubuntu، واش كاين كاع les systèmes، كاين حتى logiciel ات اللي تيبوتيو، اللي كيريباريو ال Windows، اللي كيسكانيو بزاف د الحوايج، les antivirus، اي حاجة تقدر تلقاها هنايا السمية ديالها زعما فهمتي. ولكن خاص يكون عندك بشرط، خاص يكون عندك السيدي محولو نتا ISO image ولا يكون، فهمتي، اما format ISO اما image. هذا هو الشرط اللي كاين. ها هو تانستالا دابا، ها هو ندخلو ليه شي Windows to USB، كيبقاو في اشهارات. ها هو دايرين mise à jour. هذا تا هو كتعطيه فين كاين le lien ديالو. مثلا عندي في G، كنعطيه G، كنعطيه ال image، مثلا Wifislax ولا Windows 10 ولا اي حاجة، كنعطيه ليه تيدير ouvrir. قالك le fichier sélectionné n'a pas une ISO validée. واخ، هذا ما عرفوش. Wifislax تا هو ما عرفوش. المهم ما علينا، هذا المهم خصو fichier image. عندي هادوك ايزو. هذا انا بالنسبة لي اللي كنستعمل بزاف هو هذا، هذا هو اللي كنستعمل انا بزاف، كنخدم به، هذا هو اللي كنستخدم انا. هاد زوين في الخدمة ديالو، ملي كدير USB كطلع automatique. Normalement ملي كدير هاد دابا Ubuntu، صافي، تيعطيك، تيقولك فين هي l'image. هذا اصلا ها هو غادي يخدم، ما فيش المشاكل. شي مثلا انا غنعطيه، مثلا غادي نعطيه شي format اللي عندي انا ISO. فين ما طلعوش لي هادوك؟ D'accord. Automatiquement خصني ندير كون ندير clé USB. شي تنعرف يعني normalement خصني نكون داير USB. نشوف عاوتاني واش غادي يدخل، واش غيطلع ليا ولا لا. لا ما طلعوش ليا، غندير هاد ال cocher، هادي show all ISO، show. اما ندير show all ISO غادي يطلعو ليا دابا ضروري. ها هي Wifislax مثلا، شي صافي، كدير créer، كيتكريي لك. انا حيت هذا disque dur ما دايرش clé USB. المهم نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. المهم نتوما logiciel بثلاثة راه تعرفوا تتعاملوا معاهم، ولكن كما قلت لكم ضروري image. Image ديال ال Windows ولا ديال Ubuntu ولا يعني Linux ولا Wifislax، المهم شي حاجة MS-DOS، اي حاجه. المهم تكون عندك image ديالها وتانستاليها وانت خدام بها. وحتى الناس اللي كيفورماتيو ال PC راه كيخدموا بها بزاف، كيحتاجوهم. ولكن انا اللي كنصح بها هو هذا راه مزيان. انا غنديرهم لكم بثلاثة في ال WinRAR وكل واحد غيعزل اللي بغا يخدم به. يلا تبارك الله عليكم.